جيت معكم زوينات المشاهدين الأعزاء، الزوينات ديالي. كنشارك معكم الحياة ديالي اليومية كي راني في الغربة، وهذه سنة الحياة. وحنا المغربيات معروفين قويا مهما كان الحياة والصعوبات، كنبقاو صابرين مع وليداتنا الحمد لله. دابا ملي جيت من الخدمة كاين اللي قسم الله. ودابا الزوينات راني مع محمد فيرمان كنعاونو الدراسة ديالو شوية وصافي. ما شاء الله عليه، واخا راه فاهم ولا ماشي حاجة هكا كنعاونو فيها وصافي الزوينات. وراه كدايره شوية ديال التشيشه كطيب نتوما الخير، ديال الشعير بحليبه وشوية ديال العسل. وما ابراهيم وصبانو نعسو، واخا مازال الحال جاو عيانين منين جاو من 4 وهما ناعسين، ماشي مشكل خليهم يرتاحوا شوية. محمد فيرمان بيسن ودابا آفرين سنة. وهادشي اللي كاين دابا كنحاول حاطه على قسم الله وكاسين. وانايا غنجيب ديك التشيشه، نجيب شوية من الزيتون وتقديت نشوف معكم شنو خديت الزوينات. راكم عارفين اللي كتعجبو محمد فرمان الواعر معمر بالكركاع، الوليدات احسن بلاصة وداك زوين. نقطعو نديرو في بلاستيكه شوية الكركاع. هانتوما الزوينات، وجبت تمر ما شاء الله معمر بالكركاع. سما ما كتاكلش التمر بوحدو، ولكن الا كان معمر هكا بالكركاع كتاكلو. وغندير شوية ديال في التشيشه الخير، وشوية ديال اللوز باش كنطحنوا لهم هذا في الصباح، كنعطيهم كويس مع الحليب. صراحة الله زوين، وكنوصل كاع الامهات اللي في الاستطاعة ديالهم راه زوين وفيه الفائدة للوليدات اللي عاد صغارين كيحفظوا، وحتى الكبارين في وقت الامتحان. هادشي اللي كاين اخياتي والتميرات. هانتوما بغيت نشارك معكم هذا الفيديو خفيف ظريف، وانا وليدي راه كيحفظ وانا كنعاونو كنساعدو اللي ما عرفش وصافي. ونشارك معكم التشيشه ديال الشعير راه كطيب، انا نمشي نصورها دابا يا باش تعاد راه كطيب، خليتها تغلى. زوينة جيت درت واحد الطنجره ديال البلبوله ديال الشعير، ودرت لها نتوما تشوفوا مليحة وعسيله، وندير لها دابا الزبدة البلدية عندي، وهذه بقات هنا كويس من الفطور نديرها ماشي مشكل باش ما تضيعش. وغندير عليها الحليب فايض الحليب، وغنديرو عليها ما شاء الله ما نقول لكمش مع هذا البرد. وانتم تقدروا ديروا فيها اللوز مهرمش، كل واحد شنو بغا يدير فيها الزبيب. وهذه الطريقة اللي درت انا ما شاء الله، بغيت نشاركها معكم الزوينات. الزبدة البلدية على حقها وطريقه ما نقول لكمش ما شاء الله. هكا خليها دابا تذوب مزيان، والسميده طاب ديال الشعير. وهاد البرد داكشي كيعجبني شي حاجة صحية، واخا الوليدات كاملين ما كياكلوش. انا اختي وليدي محمد فيرمان الصغير بركة، يقدر فيرمان ابراهيم يزعم عليا ما صمم مستحيل، وراه هي اللي خصها تاكل صراحة. الله بقى شي شوية الزبدة زدت عليها هكايا شوفوا باش ما يبقاش حاجة هكا وصافي. الزوينات غنزيد عليه الحليب بالزبده، هانتوما ما شاء الله. اللوز التميرات مقطعين في وسطها، الزبيب حتى هو هكاك طايب ولا مفور، يعني الاختيار ليكم كيبقى الزوينات، ولكن ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله علينا. الزوينات كيتقطع معمر بالكركاع ما شاء الله. هانتوما شفتوا هكا وحيده في الصباح هذا فيها كلشي. اديني Sucuklu bir şeydi. جوزنا فاهم. ويا البنات حقكم جبنا واعر واعر. نتوما الخير. ايوا محمد هاو كيف كيحفظ هادي يا ولد. Hadi Mustafa Kemal Savaş'ta. Nasıl? زوينات شوفوا كي عمرتو. نتوما يا الخير بالكركاع واللوز لوليدات المدرسة. هانتوما كتشوفوا. كيفاش عندهم مازال ما شاء الله. كنفتحو ونصاوبو هكا. نوصيكم الوليدات، راه كلشي الحياه، اش نقول، وليداتنا هما كلشي. دائما ملي كانت سمانور تبارك الله في عمرها عامين وانا كنعطيها التمر، التمر زوين ديال البراهيم ما شاء الله عليهم، كياكلوا الوليدات هكا يعامر بالكركاع. وهادي سمانور اصلا ملي مكانش فيه الكركاع واللوز ما تاكلوش بوحدو. وهادشي اللي كاين. ومع كويس الحليب في الصباح يمشيو للمدرسه، وفوق ما فطروا ولا فوق ما تغداو مكاينش المشكل، ياخذوا غير جوج حبيبات من هادو كافيهم التمر ما شاء الله. ايوا واش غنديرو خياتي تبارك الله، وانا نصاوبو واحد الباطا ونحيدو. هانتوما زوينة التيشه ديالنا طابت. بغيت نحط هنا الساعة كل الدراري ناعسين، بغيت نحطها في الطبيسيل ديالي، ومحمد فيرمان غير طبيسيل وحيد صافي. كنت قاعدة تقول علاش جوج المغارف هادي ما كنصاوب بها، كنحرك باش ما كتخبش ليش الطاوه هادي. ملي بغيت نغرف بغيت نهز بها. ما شاء الله التيشه تاعي راها زوينة وصحية، هي زوينة الله مع حليبه سخونة، هي اصلا كتطلق. ايوا هادشي اللي كاين كي قلت لكم، تقدروا ديروها باش ما بغيتو. ما شاء الله يا ربي. ندير لها غير شوية العسل، ها انتم ما شاء الله. وحنا كيس نفقوا الدراري لا تشهاوها بغاو ياكلوها، وليداتنا ما بغاوش ماشي مشكل الزوينات. والحليب فايض اللي بغا يزيد الحليب فيها وصافي. ونتمنى الفيديو يعجبكم زوينات، وغادي نمشي ندير لها تميرات زوينات كي جات. والاختيار لكم على حسب اللوز، نتوما تقدروا ما ديروش ولا تزيدوا ترمشوا على كل واحد ولا سنيناتو. شوفوا كي كتجيب التمر هانتوما زوينات ما شاء الله. شفتوا اللوز مفيدة في هذا البرد. وهادشي اللي كان هذا الفيديو خفيف ظريف بسيط، شاركت معكم وصورت وليداتي شنو غياكلوا معاهم في المدرسة، شاركت معكم شنو كندير لهم. التمر كي قلت لكم معمر ضروري كنديرو لهم وليداتي، واخا يتسالى ناخذو نصوبو لهم. ودرت شوية ديال التشيشه ديال الشعير، وتبارك الله عليكم تنتوما كديروا حسن ما هادشي تبارك الله عليكم. راه كيتفرج التلفازه تاعنا الدريري فيرمان، ولدي سال الحفاظه ديالو، وحنا جالسين انا ووليدي وخياتو راهم ناعسين. وهادي سنة الحياة الحمد لله يا ربي. يبقى قلبي عاشكم. يلا خياتي خليتكم على خير.